بطل حلقتنا النهاردة واحد من أكتر الشخصيات المرعبة في التاريخ الأوروبي الوسيط. هو بالنسبة للفايكنج محارب أسطوري، مش علشان قوته، عشان ذكائه الحربي رغم الإعاقة اللي كانت في رجله. لكن بالنسبة لإنجلترا فهو الشيطان الوثني الخارج من أعماق الجحيم. بطل حلقتنا النهاردة هو ايفر ذا بونلس. السلام عليكم ورحمة الله، معكم أخوكم محمد مصطفى في قناة فرسان التاريخ 100. ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك في القناة. نقول بسم الله ونبدأ حلقتنا النهاردة. بطل حلقتنا هو ايفر ذا بونلس أو ايفر راجنارسون، يعني ايفر ابن راجنر لوسبروك، محارب الفايكنج الشهير من النرويج اللي دخل في حروب كبيرة مع انجلترا وفرنسا، واتكلمنا عنه قبل كده في حلقة قديمة. هسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف. أمه هي أسلوك شمانة، وحسب الروايات الإسكندنافية كانت أمه مصابة بلعنة إن اللي هيتجوزها لازم يستنى 3 أيام وإلا هتولد طفل معاق جسديا. لكن زوجها راجنر كان راجع من الحرب في انجلترا واتجوزها وما سمعش الكلام انه يستنى 3 ايام بعد الجواز، وفعلا خلفوا ايفر ذا بونلس او ايفر الكسيح. وحسب المصادر الاسكندنافية كانت بتقول ان ايفر كان جسمه خالي من العظام، لكن الحقيقة هي ان ايفر اتولد بإعاقة في رجله الضعيفة فما كانش يقدر يمشي عليها، فكان بيضطر انه يزحف على الارض او يمشي بعكاز او يركب عجلة حربية في وقت الحرب. وعادة المفروض ايفر كان يتقتل بعد الولادة لانه معاق جسديا، ودي عادة معروفة عند الفايكنج في الوقت ده. لكن ولان ابوه وامه كانوا من كبار الملوك في النرويج ما كانش حد يقدر يقول لهم انهم يقتلوا ايفر. اتولد ايفر سنة 794 ميلادية، وكان ليه 4 اخوات من ابوه راجنر، وهما بيورن ايرونسايد وسيجارد واوبا وفيتسيرك. وكان ايفر بيحبهم جدا وبيحترمهم، وكان افضل واحد فيهم من حيث الذكاء والحكمة، عكس اللي حصل في مسلسل فايكنج تماما. وتوصف ايفر في الاساطير الاسكندنافية بانه ضخم زي الدب وذكي جدا زي الثعلب. بسبب طبيعة أراضي شبه الجزيرة الإسكندنافية وهي السويد والنرويج والدنمارك، فكانت مساحة الأراضي الزراعية صغيرة جدا وبتطل على الساحل، فكانوا بيعيشوا على التجارة والصيد والزراعة. ومع زيادة أعداد الفايكنج وزيادة احتياجاتهم اضطروا إن هم يزودوا مواردهم عن طريق عمل غارات على الدول اللي جنبهم أو يهجموا على بعض هم نفسهم. كمان غزوات إمبراطور الفرنجة الشهير شارلمان الفرنسي اللي وصلت لجنوب اسكندنافيا، وكان بيجبر الوثنيين على اعتناق المسيحية بحد السيف. السبب ده خلى الفايكنج يكرهوا المسيحيين كتير ويهجموا على الممالك المسيحية في غرب أوروبا زي إنجلترا وفرنسا. وكانت ضربة البداية لغزوات الفايكنج على غرب أوروبا في إنجلترا اللي كانت منقسمة لممالك متحاربة زي مملكة ويسكس ومملكة نورثمبريا ومملكة ميرسيا، انه غير خطة هجوم الفايكنج من الشرق للغرب. وفعلا يبدأ عصر غزوات الفايكنج على انجلترا بقيادة المحارب الشهير راجنر لوسبروك، اللي كانت نهايته على ايد الملك إيلا ملك نورثمبريا اللي قتله بطريقة وحشية بانه رماه في حفرة مليانة بالتعابين السامة. هنا يظهر دور ايفر الكسيح اللي غضب كتير على قتل ابوه بالطريقة الوحشية دي، وقرر هو واخواته انهم يكونوا الجيش الوثني العظيم المكون من تحالف ملوك النرويج ويهجموا على انجلترا. وكان قائد الجيش وعقله المدبر لكل الخطط العسكرية هو ايفر. ايفر كان بيخطط للانتقام، لكن في نفس الوقت كان بيخطط لاحتلال انجلترا كلها. فعمل حركة ذكية جدا، وهو انه تخلى عن اخواته في المعركة مع الملك إيلا ملك نورثمبريا، واخواته اتظاهروا بالهزيمة والانسحاب بسرعة من ارض المعركة. فعمل ايفر اتفاقية مع الملك إيلا، وهي ان الملك إيلا يديله ارض مستوطنة في انجلترا مقابل ان ايفر هيتخلى عن الانتقام والحرب معاه. وفعلا اتنفذت الخطة، لكن ايفر نقض المعاهدة مع الملك إيلا وهزمه في معركة كبيرة وقبض عليه وقتله بأكتر الطرق الوحشية المعروفة عند الفايكنج، وهي النسر الدموي، بانه يتربط ويفتحوا ظهره بالخنجر ويكسروا عظام القفص الصدري بتاعه من الظهر ويخرجوا القلب والرئتين ويعلقوه بين شجرتين، وده انتقاما لقتل ابوه راجنر. مرعب فعلا. وبعدها اتجه ايفر ومعاه الجيش الوثني العظيم لمملكة ميرسيا، اصعب منطقة واجهت ايفر، واحتل مدينة نوتنجهام. فطلب الملك بورجريد المساعدة من الملك أسريد ملك ويسكس اللي راح وحاصر مدينة نوتنجهام، وانسحب ايفر بدون قتال او خسائر، ورجع للقاعدة العسكرية بتاعته في مدينة يورك بانجلترا. وبعدين رجع ايفر وحاصر مملكة ميرسيا تاني سنة كاملة واقتحمها وقتل عدد كبير من سكانها ودمر الكنائس والأديرة المسيحية. واتجه ايفر بعدها لإست انجليا وقتل الملك ادموند بطريقة وحشية، وسماه الانجليز وقتها القديس ادموند الشهيد.
وبحلول عام 870 ميلاديا أصبحت معظم بريطانيا تحت سيطرة أيفر الكسيح، ومات أيفر سنة 873 ميلادية بسبب مرضه، فكان أسعد خبر على سكان بريطانيا كلها. الغريب إن أيفر طلب من قادة جيشه إنهم يدفنوه في إنجلترا في المكان اللي بتبدأ منه غزوات الفايكنج على إنجلترا، عشان تفضل انتصاراته حية ومحدش من الإنجليز يقدر يكسر أو يهزم الفايكنج. وفعلا تم دفن جثته في المكان اللي حدده أيفر. الأغرب من كده إن الإنجليز ما قدروش يهزموا الفايكنج من بعد وفاة أيفر لحد ما تولى الحكم الملك ويليام الأول اللي بقى ملك على إنجلترا، وأمر باستخراج جثة أيفر وحرقها. وفعلا بدأت انتصارات الإنجليز على الفايكنج، وبدأت شمس الفايكنج في الغروب عن إنجلترا. سبحان الله، شخصية زي أيفر الكسيح يتولد معاق جسديا والمفروض إنه يتقتل بعد الولادة حسب عادات الفايكنج، لكن أيفر بقى قائد عسكري كبير لجيوش الفايكنج ومشهور بالخطط العسكرية العظيمة، وبينشر الرعب في بريطانيا كلها، واعتبروه الشيطان الوثني الخارج من أعماق الجحيم. طبعا معظم الأحداث دي ما اتقالتش في مسلسل فايكنج الشهير، وده يعلمنا إنه ما ينفعش ناخد معلوماتنا التاريخية من المسلسلات لأنها كتير بتكون غلط. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله.